السلام عليكم. طلعت سمعت خبر عاجل لاعتقال الفخ بوسطابة. نحاول نهضر معاكم شوية نتنعسين حيت أنا في السبيطار. هانتوما خوتي، كنراكم في السبيطار، يديا كلها فروها بالسيروات، كلها فروها بالسيروات. عشان هاد الخبر بغيت نشارك معاكم. أولا قبل شيء نسمعكم الشيطان لو كان كيقول بمراتو. يلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو ستابا اللايف هذا يكون قصير ويكون فيه واحد التوضيح للأصدقاء ديال عمر أبو حفص النحيلي. هذا لايف بالخصوص الأصدقاء اللي كيحبوا عمر أبو حفص النحيلي، حيت عمر أبو حفص النحيلي ملك قلوبا بدون درهم ولا دينار. هذا اللايف هذا خاص للمحبين والأحباب ديال عمر أبو حفص النحيلي، حيت عندي أصدقاء الشريف ديالي ربي كرمني بيهم كيتهلاو فيا وانتموا للخير، وانتم كتشاهدوا هادشي هذا كتشاهدوا في المباشر. بما يا خوتي وحبابي الأصدقاء ديالي، واحد الفاسقة والعاهرة، أنا كنقول عاهرة حيت عندي بما يفيد، حيت ربي كيقول آتوا برهانكم إن كنتم صادقين. واحد الزبالة كانت مرة ديالي، خرجت بواحد اللايف وكتقول شي كلام، الكلام اللي ما عجبنيش وأثر فيا بزاف. خوتي الهضرة هادي كيقولها بحق مراتو، قالك زبالة وعاهرة. ملي كان زبالة وعاهرة هاي بيتمك في الكوميسارية من البارح. عاد نكمل لكم باش الطريقة باش تصبر. اللي خالت بأنني كنتفرج في شي فيديوهات خايبين. إلا كنتفرج في شي فيديوهات خايبين يا ربي يا ربي يا ربي تهزيني في هاد الصحة ديالي يا ربي. وتهمتني بأنني ماشي عقليان وكذا. أنا الأم ديالي وعائلتي اليوم مشاو للعرايش. أنا كنت مزوج من العرايش، نسابنا وعزاز علينا ولاو طلعوا لعند الطريقه ديالي، لعند جدها ديال حفصه بنتي. جدها مات مؤخرا، كنت طلع نضرب من الحاله. وانا ملي طلعت عند الجبل قلت لها اختي سعاد يلا باش تساودي معايا باش ندير الطبيب. وعندي الدليل. عندك انا جبت لكم الدليل دابا بانها بنتها كتكلم معايا كتقول لي عمر خايف واش نمشيو عندك باش نمشيو للطبيب. عاود انا نحصلها، فهمتي؟ فهمتوا؟ ربي والله خوتي ومن يتقي. خوتي ربي حصلو منافق كذاب شيطان ديوتي كنقولها يعاودها هذا مو يبيعها، ولكن يا ربي هو انتقم منهم. هو تصبر راه بيسكم بشيء خسر كبير. دابا انا في الرباط جاي الخبار، كنت اسف بزاف، كنت اسف الاعلاميين ديال الخسر الكبير اللي تا واحد ما كتب على هاد القضية هادي على الزمن. تخافوا منه شو كتبوا عليه. انا قلت لكم اي حاجه كندير على هاد المنافق كندي حسنه عند الله، كنتجازم عند الله. ايوا دابا ها الشيطان هو تبر، هو مسكم سريع وتا واحد ما كتب عليه الخسر الكبير. والإعلاميين الخسر الكبير أنا عبد ربي عبد القادر أسلم من داخل المستشفى. نتوما كتشوفو من داخل المستشفى جاني الأخبار. بغيت نقول لكم شنو زعماك بغيت تسترو عليه، وهي هادي شيطان مجرم بغيت تسترو عليه. ميمكنش. فضحوه الشيطان، فضحوه. زيد المقزين لا يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اقسم بالله العظيم، اقسم بالله وتعيش طيب وتعيش في الحلال. والله ربي العالمين ما يضيعك. اقسم لكم في بالله انا
سيدي خرج صفر في 25 في رمضان خرجتني من الدار. مشات السيده ما نعرف انا ما سولتش فيها. ملي خرجتني في 25 في رمضان ما سولت عليها ما والو. وبوها مسكين خرجت وضع حرام الفحلك وقلت لنا دير النقاب، ملبسها النقاب صحة ملبسها النقاب، كيقيس يسعى بيها، كيقيس يسعى بيها في القهاوي في البيكارة، يصور بيها كيعمل بيها فيديوهات، زوجاتي في الروجي زوجاتي كيقيس يسعى بيها، كيخربو لها فلوس في اليوتيوب. دابا راكم في القناة ديالو أزيد من 50 فيديو هو مراتو هادي اللي داتو للحبس. فلوس الشيطان، فلوس المرأة حلال، المرأة بنت السوق، وهذا راه مجرم، هذا راه منافق، هذا راه ديوتي. كيفاش انت المرأة كتبيع وتشري بيها في القنوات ديال اليوتيوب ديال أزيد من 50 فيديو، دابا حطهم كتخلص عليهم، دابا حطهم كتخلص عليهم، وغاز كدير فيديوهات لما خانزة، لما كتدخل الطواليت بغات تحوس الماء خرجت من دار الدعارة، وهيك الدار دعيت غيري، الدار دعيتو أخوتي، الدار دعيتو سما دار الدعارة، الدار دعيتو. وهادي ختو نقول كان عندي اختي حافظة كتاب الله وهادي زكية من وزارة الأوقاف، وهادي اختو وعطات 5 مليون للراجل باش تزوج بيها، 5 مليون. هاد الشيطان اختو عطي الراجل 5 مليون باش يتزوج بيها، وهادشي كامل صرحت فيه مراتو، كامل مراتو كانت عايشة معاه مدوبزة عليه العادة، هو ربي فضحو. اللي قال كيقول لكم خارج فيديو من وكيل الملك عطاه ولادو، وكيل الملك عطاه ولادو، كنقول له الشيطان الناس ما تيقوش به، أولاد كيتعطاو حكم قضائي باسم جلالة الملك، باسم جلالة الملك عاد كيتسلمو كل الولاد، هو خارج بالله المحكمة عطاتني ولادي، همادي حاجات خدمت سكر وكل عام تعطى وكل عام عطاها ولاد داس الخسر الكبير، المحكمة الخسر الكبير، وكل ميكات عطى الأمر ديالو اعتقال ديالو في صبرو. أنا نقول لكم يصبروا، يكسينا في الرباط، مرضتني في الرباط مع السبيطار، صبروا البارح مع صلاة الصباح في دوار العسكر، تمك تصبر صلاة الصباح في دوار العسكر تصبر، بعد ما جات مديحة من طنجة جات عند البوليس بقاو حاضرين تصبر في دوار العسكر، وعاملين ليه التهمة اللي عندو العنف، تعنيف الزوجة كيعنفها، والإهمال ديال الأطفال ديالو، هادي التهمة اللي عندو في المحضر، وغدا غيتقدم المحكمة خسر كبير. هادي التهمة اللي عندو التعنيف الزوجة ديالو والإهمال الأطفال ديالو، ما كان المحكمة عطاهاش ولادو داهم بالعنف، والدراري غيتحيدو ليه. وهذا عندك الزهرة ودي الشيطان كما كنخبركم، انا عملت فيه شكاية عند وكيل الملك قبل ما نجي للرباط، عملت شكاية طبعوها قولوا شان البوس ديال المحضر ياك، ولكن جاتني الدور في السبيطار، عاد دابا رجع نخرج عاد غمسين ديال المحضر ليلي، ما يكتب عليكم تا واحد،
دابا عاقلت بالله بلا انا غنتزوج زوج، قلت زوج غنتزوج زوج، قال لك غنتزوج بخط، ايوا سير زوج، يقولك انا عمري عندي 33 عام ما عمري دخلت الحبس وما عمري غندخل الحبس. كيقولها ويعاودها، يقولك انا ما عمري دخلت الحبس وما عمري غندخل الحبس. ايوا ها انت باش في الحبس، هذاك الحبس كوميسارية تا هو كنسميه حبس، واخا دوز غير يومين تماك، غير يومين دوز غير يومين في كاردابي، في كاردابي حرس نظرية كنسميها حبس. هاي تسجلات عليك، غادي نوريك غدا شنو غادير معاك. غدا راني موجد لك واحد 5 المحامين جمعوين يدخلوا مع ديك السيدة هاديك، ومن هنا كناشد جميع الأساتذة المحامون ديال القصر الكبير، الله يجزيكم بخير كلكم كتعرفوني. كنطلب من الأستاذ حيدر، كنطلب من الأستاذ عبد العليم معدادي، كنطلب من الأستاذ عبد اللطيف الخشاني، كنطلب من الأستاذ عطا الله، كنطلب من الأستاذ ربي تذكرني اسمي الحمومي، كنطلب من الأستاذ الحمومي، أستاذ السدادي، أستاذ أزطوط، جميع المحامون كنطلب منهم توقفوا مع ديك السيدة هادي غدا. أنا مزوق هاديك السيدة مظلومة، وسمعوا لها وتعرفوا شنو دوز عليها. دا بنت 15 عام نصب على باها اللي تا هو ماشي راجل، با ماشي راجل، با غير بسيط، نصب على باها وداها ليه 15 عام منا، نوز على العلب. وتصور خوتي من الأفلام الإباحية، أفلام إباحية كيسعد الأفلام الإباحية كيقول لها نطبقو لك شي اللي كتشوفي. هذا راجل، هذا تحنوا فيه، هذا تحنوا فيه. كاين عندي فيديو عاوتاني كتصرح ليه هي براسو، منا هو كيطلب منا الممارسة من الدور ديالها قاصرة. هادشي هادو رفقي، هادو خربك فيديوهات هاد قريقالات بطل عالمية. وسير لمك تكمس، سير لمك تكمس، سير لمك تكمس. الدعوة ديال عباد الله خرجوا بيك، الدعوة ديال عباد الله خرجوا بيك. هانت بيتكم مسايا دابا العيطة ما يهبطوك شوية ديال دارنونو والحليب والخبز تاع الشاق. عمل لايف دابا، عمل لايف من السكبار. شبدك التليفون عاوتاني وعمل لايف من الكوميسارية فين معتقلين بخوتي من السبار. والو هذا بتاع البارح وهذا تبادل غدا قدامك الحكامة ولا تابعك. المحامي هدرت معاه في اللايف ولا عيطت في التليفون دابا. علاش مشى نقول ما يظلموك، كنطلب منهم ينصفو ديك المرا، هاديك البنت اللي تعديتي عليها. الله ودي، الله ودي، واش دابا باغي يدخل كتاب جينيس ديال زوج طلق. ايوا عيشة ام حفصة خلعاتك، طلقاتك، هي طلقاتك. زكية ديال دور الجابر هي طلقاتك. مديحة هي طلقك. ايوا انت اللي غتزوج بيك طلقك، بعد كتقول لهم غندير جوج فخد. شكون عطاك بنتو؟ استغفر الله، شكون غاطيه بنتو؟ شكون غاطيه بنتو؟ هو اللي عطاه بنتو، احمق يخسر بعض المولود. هو ربي تخلص منو.
هو ربي تخلص منه، واليوميا كندعي فيه يوميا. انا مريض في السبيطار يوميا كندعي فيه على ديك الهضرة اللي خرج فيا. والله في العام كامل جابو ومازال حاطة في القرار ديالو تخلص عليها. قال لي انت ولد العاهرة ولد الزانية، قال لي انت امك وحدة وباك 10، قال لي انت قتلك هدد بالقتل، قال لي نقتلك وهاديك الدار اللي كتقول لي خربة طب على امك ونخوي البلاد. شوف الشيطان، وهذا هو السبب اللي خلاني نصبر، هذا هو السبب. عصق الهضرة اللي قال فيا انا لو كان قال شي انسان عادي ما نديش عليه، والله ما ندي عليه. ولكن انت كتقول لي انا فقيه وانا سني وانا تبت سنة وانا طلعت فخر من برد رسول الله وصلت من الجمعة وتقول لي كهضرة صاحبي، تقول صغيرة، تقول لي امك زانية، تقول لي امك وحدة وباك 10، تقول لي ولد زانية. لا نهضرو على الإعاقة من المعاق العباس اللي كوشي لا هضرة لا فم لا يدين، إيوا ها اليدين هما ها اليدين. وبرد عندي واسكو ديال الحيلي، ودي عمر الحيلي حاسة وشكون، حاسة شكون أبو حفصة، حاسة هذيك البنت بنت المطلقة ديالك بنت عيشة، هذيك حفصة سولت فيها، هذيك واحد وصلني واحد الخبر اليوما مشاو عند الصحفيين، قلت لهم هاديك ماشي با، مشاو عند الصحفيين ساقوا أخبار، مشاو عند حفصة وعند أمها مسكينة بغاو يسولوها، بقات على البكاوس، قلت لهم هاديك ماشي با، ماشي با، قلت لهم بس داك اللقب اللي جمعني بيه نحيلي غنبدلو، قلت لهم غنكبر غنبدل لك كلمة اللي ما ندير بيها. عقدتيها هاديك البنت حفصة، عقدتيها، تولو دير التلميذ ديال المدرسة كيتلاو بيها كيضحكو عليها، عقدتيها مسكينة، عقدتيها. والله اليوم قال الصحفي هذا مشاو بغاو ياخدو الرأي ديالها حول اعتقال ديال الأب ديالها، قلت لهم متقولش با، وقعت على البكاوات، لو هاديك ماشي با هاديك. نهار خويا مطلق امها ما تحبس نهار طلق مشات العيش وما عمرو طلع عليها وما عمرو فخ عليها وما عمرو مشى عندها، وكاز الدارون هو الاخر وعمرو دا عليها. وتحلل الشيطان حل قناة عمر أبو حفصة النهي فيها حفصة، هي وحفصة، حفصة هي كتبرى منك، كتقولك انت ماشي با، ياك شفنا الشيء يا روح خرج من اللايف، يلا انت مصبر في الكومنتاريا خرج من اللايف، بقى تقول خوتي ألف مصبر حبيبكم عزيز عليكم، سوتي الدعوة يا عبد الله يخرجوك، الدعوة يا عبد الله، الدعوة ديال القادوس، الدعوة ديال العقاد، المواطن الزاوي، منبليكاتي، عبد ربيه، مجيش كدعي فيك وصاحبي والسيد ماعرفتش من دم عنده، السيد ماعرفتش من دم عنده، وكان تستغرب على زعق قصراوة هاد اللي كيكتبو هاد المراسلين وصحاب مواقع التواصل الاجتماعي في القصر الكبير، تا واحد ما كتب لك واحد التدويرة اعتقال الشيطان الفقيد ديال الشياطين عمر النحيلي، علاش ما كتبتوهاش؟ علاش؟ يعني
ولا صعبة. أمانة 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 كتسمى خيال الأمانة. هو أنا متعلمتش السيرة مرة واحد سعيد، ما تعلمتش أنا السيرة. أنا خو كون با مسلم نكتب عليه وقلت له في وجهه با والله اللي كتب وحدنا بغا تخلي مسائل ديالي، بغا تخلي مسائل ديالي قلت له سي با نتا دير شي حاجة مرتاح نتا نكتب عليك وتا هو أسلم. ها تعلمنا هكا تعلمنا هكا. عندكم مثال بوليسي عنده ولدو بزنات كيبيع حشيش تقول تو قباح با بوليسي يوم يطلبو يصبروه توا ما صبرو. جاركم ماشي قال لك البوليسي انت غتجيب لنا ولدك انت غتجيب لنا ولدك، يقول لهم لا غجابو، لا يقول لهم لا غيسدو عليه مشى جابو. يلا بوليسي صبر ولدو. هو بحال هكا الشيطان مسألة كسبوا عليه فضعوه. ما تساهموش بالجريمة، ما تساهموش بالجريمة. غير ديك السيبة اللي عامل بلا تصاصير وتحميد لا التوعد ديال المغرب كامل. باش عاود الله اللي من غوتو دار الطبقة الخامسة عشوائية بين ترخيص لا ما لا ضو لا تمام هندسي لا بلان صار الخزينة العامة مكيخلص الضريبة 5 طبقات كل خطرة جايب لنا بشكل كل خطرة جايب لنا بشكل كل رقع مني رقع مني رقع كيفاش طلعت التوهل زعما التوهل بالسما قريبة السكر ديال المسيرة 5 طبقات كملها. الضو سرقو من إنارة عمومية وراه عندي مصور راه باقي البلي سرق الضو من إنارة عمومية. ملي سرق الضو كيطيب الماكلة بالضو هو زيد نفسي هو القانون. لا هو في يديكم دابا ها الرسالة كنقولك شنو كاين ولا بغيت تبحثو رجعو الشكاية ديالي وشنو المرافقات اللي عندي معاها توصلو لداكشي اللي كنقول انا. السيد تبقى الخامسة عشوائية لا رخصة لا تصميم هندسي لا بلان سرق الماء سرق الضو كلشي راه مصور كلشي راه عندكم يبقى حتى لين هو عندكم هو مصبر. طبقوا لنا القانون طبقوا لنا القانون. ديك النهار صوير في ميترونس يا باش نغطي الطواليت ونغطي واحد بلاصة نخرج نشرب فيها الهوا جي نطيبوه نوتو قيابة. ايوا طبقوا لنا القانون هاو مصبر هاو معتقل. ايوا طلعو طبقوا لنا القانون بديك الخربة اللي عامل. إلا كنا فينا المغاربة سواسية والقانون هذا شيطان في خيط شيطان كما قلت مراتو هذا ديوتي هذا مو يبيعها كنقولها ونعاودها. برد عندي ماسكة أو دير نحيلك برد عندي ماسك سمك برد ماسك سمك الدور تقعد جيت المحامي واقف معاه مع ماسك المحكمة. عندي كيقول لي اخي عمر فين يا بنتي كندور فيه مسكين كنقول له سير اصاحبي بعد مني يا صاحبي هي كتحكي لي غادي بنتو
بنتو صغيرة كندوز على العجب ديما كيضربها، ديما اللحم ديالها متزرخ، بنت صغيرة هاد البنت صغيرة، وما دايرش لها السابع سبعت لي واحد المرة، وولدو الصغير محمد فارس والله ما سبع ليه، قسما بالله ما داير ليه اسبوع، قسما بالله، وبغيت ربي عطاني كونسير ولا عمل لي اسبوع، زدت ليه اسبوع لدابا وما بيدخلش الحل بالدنيا، والأولى سبعت لها واحد المرة ديك زينب، مرة سبعت لها ومدخلش حمدية، داز 3 شهور دخلها عن طريق المحكمة بغرامة مالية. ايوا انت كتقول عندك فلوس لاباس عليك، وانا انت عندك فلوس كاملة يمكن ديرو، وفلوس اللي كيصبرها من الخال ديال اليوتيوب ومساعد ديال الجالية اللي كيصبر برا كاملين قالك يمشي، قالت مراتك شي طبو مع صحابو العائلات ديالو، شوفو الشيطان تما كانت شي قصيرة صغيرة هو ليها، كيمشي غير بنت 14 عام 15 عام 13 عام، كيمشي كيطبع على داكشي اللي بغا، كيضرب التلاوة عزيزة على التلاوة ديال الصغار. أيا تبارك الله عليكم كاملين وليلة سعيدة. أيوا هادي ألف تحية وتحية لصاحب الأنغام الذهبية خويا وخويا مصطفى النحيلي من تما خويا من تما. أيوا هادي كان نحسنوا بهاد الحسنة هادي فهمتي، السيدة باقا صغيرة وكنقولو الدنيا هانية، فوقاش تمشي عند بوها ودات لي العايل، البنت كتخليه، البنت ما كديهاش، والدراري مساكن ما كديها فيهم، والدراري حالتهم حالة، والدراري اصاحبي ديما خانزين، فوقاش تبان. قالك الدراري حالتو بحالها، وراه وليك صيفص عليهم، هو خاصة بالله هو اللي مغلب بالجوع، كيضربهم ومكرفس عليهم، هو اللي مكرفس عليهم. حتمشي عند بوها حتى 3 ايام في العيد، في العيد الصغير، 3 ايام في العيد الصغير حتى تمشي عند بوها. ملي مشيت عند بوها قالت له بوها انا خصني نطلع لطنجة نخدم، وبوها مسكين يتكلم معاها، قال لها بنتي انت ما غضبتي عام، ما غضبتي عامين، ما غضبتي شهرين، ما غضبتي 6 شهور، انت يا بنتي كي جيتي تمشي لطنجة تخدمي صنص. اش دارت له هي؟ لا غدا لا غدا، خلات العايل سمحت في العايل وهربت لطنجة، سمحت في العايل وهربت وسمحت في العايل وطلعت لطنجة، وتصنت عشان عندكم نقطة واحدة أخرى، طلعت لطنجة. أنا البال ديالي مشطومة في العايل ديالي، خصني ها ولدي، ونخاف ولدي مسكين يكون في شي حالة ماشي هي. حتى واحد النهار أمي اتصلوا بيا قال لي عمر نطيبك ولدك، ها ولدك هو هنايا مسيب عندنا هنايا في هاد العروبية واحد الحالة. قلت لهم مزيان، تم طلعت بالبيكالا ديالي، وراه كان عندي في الضيافه ديالي واحد السيد من الناطور السيف الطوما كيدير الدراجه الهوائيه، كداب كداب، كان حاضر. انا كنت غبي كداب. يعني مشينا نتعشاو وهذا باغي يقصد ديال الغرض مع تما، قلت له السيف الطوما انت كتشوف انا غادي نجيب واحد الوليد ديالي غادي بالبيكالا، البيكالا يعني مهيئه، عندي الكرسي وعندي واحد ديت واحد المنطقه كداب مشيت حتى للباديه ديالهم، ملي مشيت للباديه ديالهم ما بغاوش يعطوني الولد، قالوا لي لا نمشيو عند الناس الدرك الملكي، قلت لهم مضخمه صافي. هوت انا بحالي جيت بحالي عيطوا لي، كنت انا ومحمد خاي حدا المحطه ديال التران، قالوا لي حنا نتلاقاو عند الدرك الملكي، قلت لهم محمد يلا الله عزك، محمد خاي مشى معايا مسكين بقى كيتسنى دخل نمشيو بحالنا غادي ما يجيوش نمشيو بحالنا، قلت له محمد صافي سير بحالك، بقيت انا تما عند الدرك الملكي كنتسنى، تسنى شي مشى الوقت وجاو، ملي جاو دخلنا ولا جودان بيدو عطاني ولدي، ولا جودان بيدو عطاني ولدي، السيد الزباله صاحبي كنقول لكم زباله صافي، زبالة. خديت ولدي على يد الناس ديال الدرك. ايوا لا كانت مديحة زبالة هاي بيزم بالكوميسارية،
اللي كتقول على الزبالة هي ميزة كوميسارية، اللي كتقول مخرجة من دار الدعارة هي ميزك في الكوميسارية وغديك للحبس إن شاء الله. زيد. عطاوني ولدي، جبت الوليد ديالي، ولدي ولا بخير، وجبناه عاوتاني نفس الحاله، الجدام عنده هنايا يعني مع هادو ديالو صافي داير حالته حاله صاحبي، حتى امي داسو للطبيب، انا نوريكم الدواء وكلشي، امي داسو للطبيب وخوتي داو الطبيب الله يجازيهم بخير، ولا الدري في الطبيعه ديالو ولا زوين، مؤخرا انا صورتكم ولدي في السد، ولدي كيشعل جدا. ثاني. نعم نكملو كما قلت لكم 25 في رمضان خرجت من تما، كما قلت لكم 3 ايام في العيد ديال العيد الصغير، عيد الفطر، مشات عند بوها، شوف في كانت طايشه، مشات عند بوها، ملي مشات عند بوها قالت له با خصني نطلع لطنجه، بوها ما وافقهاش في الراي وهي تسمح في الولد وطلعت لطنجه تخدم، مشات لطنجه كتقول لكم كنضربها وحرقتها، ودابا المشكله كتجيها معايا التليفون، هذاك الحريق عندها مصور نهار تحرقت، هي سبحان الله ملي كتحرق كتصور راسها كتخدم. غادي يضرب اخوتي كي كذب عليكم، حنا قلنا عامين قلنا باقي عندنا الفيديوهات بانه كيضرب مراتو صدق على يديها، قلنا عامين قلنا 2019 قلنا 2019 قلنا ياك كيخربق 2019 قلناها بانه هو ندوز على مراتو العذاب كيضربها بالتيو بالقومة. زيد. خدامه في الفران في طنجه في بورشيفه، كانت خدامه في الفران والفران هو اللي حرقها، الفران هو اللي حرقها. عدلان شو عادي شو ربي الحبيب، شو ربي العالمين، عدلان. شو موثق. عندي الدليل بان هذاك الحريق ماشي انا اللي حرقتك، هذيك الايامات ديال الحرقه انا واسمع القضية، هذا كل حالكم هذا هو غدرة تخدم عند السعبادي اللي هزو وكل الملك اللي دابا ساعة كيخرج كيمدح فيه. السر عبادي السر عبادي السر، ايوا السر عبادي هو هزوه، ها هو جابو كواكي الملك من تاسع أستاذ كيعاودو لا عمر يهدر، ايوا غدا فك حليتك معاه، غدا فك حليتك معاه كل الملك جديد، وفك حليتك مع السي بن شريفة، ايوا كل الملك اللي عملت لي فيديو راه عندو كتسبو كتعيبو كتهينو، ما خليش ما كتب الأستاذ بن شريفة نائب وكيل الملك كوجيلو، هو غدا فك حالتك معاه، غدا من دوك عندو واش عندك من شريفة الكاسمو ما قلتش قول لي لا الفيديو راه عندو. زيد. مع راسي في الحسيمه وكنتسرى مع راسي في الناظور وانتي محروقه، يعني تصاور مصورين بانها فوقاش تحرقت، واخا زوين السيده طلعت لطنجه تخدم، ملي خو شافاتك هي كانت دائما كتصوني عليا، هي كانت دائما كتصفق يوميا قدام كتسمع الصوت ديالها سولتها قدام. بقيت انا غادي هيداك بحالي باش نخرج انا في الرحله ديالي في هذيك الايامات، هي ملي مشات ملي رجعت وليداتي وامنت وليداتي وهيئت الوليدات ديالي والامور بخير وعلى خير، بديت وكنتعلم شفت هذيك الرحله ماشيه على الاقدام يعني حتى للفيكيك، انا خارج وهي كتصوني عليا وكنقطع النمره وغادي مخدي الغرض. دازت ملي قرب العيد الاضحى، ملي قرب العيد الكبير، كنتفاجئ بالام ديالي كتتصل بيا، اتصلت بيا امي واختي واحد المرضيه عندي، قالوا لي عمر هاد المسخوطه ها هي جات، واش بان لك؟ قالك البردية عنده أختو وهي ولات خمسة المليون، الراجل باش يتزوج بيها، هادي البردية بعد الشرف ديالها طلبت عطات للراجل 5 المليون باش يتزوج بيها، هاد المرضية ديال الحيلي. زيد. كانت بايته عند امي ربيعه، حنا بدينا نمشيو عند امي ربيعه ونسمعوا الكلام ديال امي ربيعه، شي يومين ولا 3 ايام وهي كتبات مع امي ربيعه. ما تخرج بيها ربيعة راه منافقة هي وياه، وربيعة كتجي العيلة ديالو تا هي مجرمة، ما تشغلش بيها هاديك ربيعة إسلامية،
كيمشي عندك على بجنوية بالصفرا كيدور معاه ويقول له قولي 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 ويدور الرابعة كله مرة عندي كله مرة عندي رابعة منافقة زيد. ملي اتصلت بيا امي واختي قالوا لي هاد المصيبه هي جات شنو نعملوا معاها. شفت الفوق وشفت لتحت قلت الزباله قلت لنفسي الزباله عندي معاها الوليدات قلت لامي والله امي ما بغات الزبالة خوتي يوسف خاي جات عنده حساس معاه جاب عليها قال سيري معدي منا لا جات حول. عند حسن خاي جات عند حسن خاي ما مزكاش ملي جات عند امي اتصلت بيا امي واختي قلت لهم دخلوا الزباله دخلوا الزباله. زبالة طلعوا عندي. ملي وصلت للسلوان قلت هذه فرصه زوينه نعود بحالي راه هاد الزباله هي جات. نخفوف سلمان خوشي قال لك بغا يكمل الرحلة في دقيق وخلي لك الروزة عند واحد الإمام سلمان بس تبا مرة تكمل الرحلة هذا خلاه يذوق الروزة عيط له قال لي مكعرفوش قال لي أنا دخلت الدار ديالي وندمت. قال لي الإمام الجامع وانا بخير واد مسلم كمال شي كامل والناس ندموني دخلوا الدور ديالهم قسم بالله اتصلوا بيا بحال 5 الناس قالك ندمنا اللي دخلنا الدور ديالنا ديك الرحلة اللي عمل القرقارات والرحلة اللي غادي قالك غادي الفيديو ندموا الناس ندموا دخلوا دورهم شيطان مجرم والجوع الناس قالوا لي علم كندخلوه كيبدا يصور الطوابل ديال الماكلة كياكل الجوع والنوع اللي فيه جميع اللايفات ديال الدور اللي دخلهم كيصوروا الطوابل ديال الماكلة إلا واحد ديال واحد السيد لابس صرخ دخل باش عندو ولا غدا بغا يتغدى كنجمع قال لي عمر متصورش الماكلة والله ما خلاه قسما بالله ما خلاه واحد خينا من قلمي قال ما تصورش الماكلة وذاك عيطت له لا قلت له ديسكي قبل ما يقول لي عيطت له قلت له واش كاين قال لي ولا حول ولا قوة الا بالله ملي جيت تغدا وقال لي ما تصورش الماكلة والشيطان عيط كيدخل ليها تا هاد الناس اللي كيخليو يصور ديالهم تا هما خصهم شي بورون نتوما تدخلوا خينا الدار ديالكم ما معروفش ما كتعرفوش كيكذب عليكم نصاب منافق ديوتي كيما سلا مراتو المحرمات دخلوا الدار ديالكم عند ولادكم وتضيفوا تخدموا لك شي ويبقاو يجبد الله ويصور ما بعرف لكم. انا ما ملي كنجلس قدامي في القهوة بحال كاش خدامين عليا عيني ما كيزومش يقول لك يكون كاش خدامين بالتليفون جبت الله يبولا لي الله نهرسو على الراس ديالو زيد نهودو نمشيو نبدلو الجو هذاك الشيء اللي كاين. لكن الاخت ديالي والام ديالي ملي دخلوها حيدوا لها التليفون حيدوا لها الهاتف خدموا واحد الموقف ديال الشرطه القضائيه الضابطه القضائيه انت عندهم ملي دخلوها انت بيت عندهم. انا دوزت شي سيمانه بحال هيدا ولا 4 ايام ولا 5 ايام هوت بحالي من سلوان جيت للقصر الكبير. ملي جيت للدار دخلت يعني مع داك باقي هما ناعسين دخلت لقيتهم ناعسين السيده كنشوف فيها شي
السيده كنقول لكم اخوتي شحال وهي غايبه عليا اللحم ديالي ما طاشش اللحم ديالها. انا واحد الانسان نقي والله العظيم نقي قسما بالله كنزلق تبارك الله بحال الموتى خرجتيها من الحوت خرجتيها من الماء قسما نقي بزاف فهمتي. وعندي واحد الحسه عطاها لي ربي حسيت السيده ما خلاو مويا الكاريوات ما خلاو فهمتي ولا اللي كيبيعوا هادي ما خلاو. لا قد بين مراتو ما خلات كل بس معاه من الكروات من الخضرة. دابا السيادة كيقول بمراتو في اللايف المرا ديالو خازة قالك سمنا ريحة خبز. قالك المرا ديالو ما خلات معاه نسات ما خلات معاه متزلات. هاديك المرا اللي كان كيبينها لنا بالنقاب زوجاتي انا عندي مليح انا عندي هادي عندي اقول كلشي عندي مسجل. هذاك اسمها الصاب زوجاتي انا عندي المليح انا عندي هادي ها هو اللي خرج فيها. اسمع انا نقي يا صاحبي انا نقي يا صاحبي انا ما دوزش شي شبابي في هذاك الشيء يا صاحبي انا نقي انا انسان نقي كنشوف والله عز وجل كرمني بهذه الحاسه. هذه حاسه زايده هذه حاسه كتسمى بحاسه العفاف. كنتي عفيف كنتي عفيف وما تكرفصش على ولاد الناس ابدا ما عمري ضحكت على شي بنت الناس وسمعني العالم في حياتي الحمد لله كنتشرف بهذا المكان هذا. ملي فوت من السروال صافي لقيت الزباله ناعسه مشيت عند وليداتي كنشوف وليداتي وهذه زبالة يعني عادات الحياه ديالنا كيف هي ولكن كنشم شي حاجه ماشي هذيك. مشى العيد كبير مشينا شرينا حدا الحويلي وذبحنا الحويلي داز يومين ولا 3 ايام مور العيد قلت شادي ندير الزباله للدار ديالهم عطاوني المهم ندار التليفون الزبالة ولا التليفون دزت ديك الدوزه المرور الكرام عادي شفت هذاك الشيء عادي جاني تليفون عادي صافي حتى التليفون عيدنا مور العيد بهذاك يومين ولا 3 ايام مشيت قلت ندي هاد الزباله نديها عند امها ما كتبغيش تمشي عند امها زبالة ما كتبغيش تمشي عندها امها مسكينه كتعيش في واحد الحاله ما كتبغيش تمشي عندها في حياتها كامله واخيرا مشات عند امها مره واحده. هذاك الشيء اللي عملت كما شاهدتم عملنا واحد الرحله بالبيكالا وهي كتبغي تمشي معايا بالبيكالا انا عندي خوتي تبارك الله جوج خوتي عندهم طوموبيلات وعندي نسالي بصح غنقول واش عندك سيدي يونس بصح غنقول له اخي يونس عندنا الطوموبيله انا عندي صحابي بصح غنصون عليهم ونقول لهم اجي خصني وباش ما يكذبش عليكم راه بود الخسر الكبير وانا بود الخسر الكبير راه هادشي كامل لكم ها كذوب قسما بالله غير كذوب. راه ود الخسر الكبير ولا ود الخسر الكبير غير هو كيسمو فواز حميد انا في طريق العلاج مصلح الاندلس ميكذبش عليكم. وانا عندي خوتي عندهم منافق كذاب ديوتي نصاب كذبش عليكم ميكذبش عليكم هذا نصاب هذا عنده الدم ديال اليهود حاشا واش كان عنده الدم الاسلام كنقولها وانا في السبيطار هنا في السبيطار كنقولها هذا عنده الدم اليهود حاشا واش كون مسلم زين الطوموبيله بصح غنصوني السيده قالت لي لا نمشيوها بالبيكاب يعني بالموافقه ديالها هزينا الخيرات ديالنا وهذا وانت مول الخير يعني انتم شاهدتم الدراجه تبارك الله محمله وصلنا بالليل وصلنا لعندهم للجبل بني معافى تما السيده يعني بدنا مساكن معاهم تما ولو كنشوف الكراد حق الله اخوتي الكراد كنشوفو كيطلع في وليداتي وكيطلع فيا قال كيشوف الكراد كيشوفو الدار ديال نسيبتو بن معفى. إوا انت الشيطان انت غتشوف الكراد ما تصوروش مستحيل
مستحيل. النملة كتصورها أي حاجة مكصحاش. أضعف الإيمان كوش القراد كيما قلتي. وحنا في القرن 21 2021 ما بقى لا قراد لا بلغوت. كداب. لو كان شاف القراد كون صوروه من الفيديو وخلي عنده ولا ينزل لكم. كداب. ما كاين لا قراد لا والو. راه مشيت لبني معفا الدار ديال نسابو والدار ديال مراتو صورنا معاه وشفنا الناس عندهم 40 معزة ديالهم. ما كاين لا قراد لا والو. وبلي مرت مديعة ما هاديك ما اللي بن معفا راه دوزات وراه لابسات عوار ما كيشوفش. وعند اختها سلمى وعند خوها يوسف. ما كاين لا قراد لا والو. كداب شيطان زيد. كنقول ماشي مشكل الدنيا هانيه حتى حنا راه نرجعوا للتراب وهادي نعس معاهم تما فداك ما عندي ما نقول لك واحد الحاله ما عندي ما نقول لك. بتنا تما معاهم في الصباح خرجنا من تما مشينا للسد ديال القيطون تما بقينا كنباتو تما دوزنا هذاك 12 يوم ولا 10 ايام تما دوزناه. ملي جينا بحالنا مع العشاء دخلنا للدار ديالنا مشيت نتعشى مع حسن خاي وهادي وهي دارت اللعابي ديالها ما بغاتش تمشي معنا تتعشى معنا. تعشينا سالا مع الدار ديالنا الماكله ديالها ما تهوي الماكله ديالها ما كانتش تهوي يا صاحبي والله. الماكله ما كانتش كتهوي يا صاحبي. المراه خانزه صاحبي اقسم بالله. والله يا اخي المشاهد الا كذبت عليكم في هذه يا ربي تخزيني في الصحه ديالي. والسيده اعزكم الله والمشاهدون الكرام اعزكم الله. كتدخل المرحاض والله ما كتكسب الماء. اقسم لكم بلا اله الا الله. يا ربي الا كذبت على السيده في هذه الكذبه يا ربي تبين فيا البرهان والدليل في هذا اليوم يا ربي حبيبي يا ربي تخزيني في الصحه ديالي يا ربي الا كذبت عليها في هذا الموطن هذا. اقسم لكم بالله اخوتي اعزكم الله. هذه مراه شوف بنت كتدخل كتدخل باقا صغيره وباقا كتدخل المرحاض والله ما كتكوب الماء يا اخوتي وحبابي في الله. اعزكم الله. كما قلت لكم دوزنا الايام عند امها. المهم دابا نتوما سمعتو ما يقولو الشيطان الشيطان. قالك البلا ديالو كتدخل الكابية كتخويز الماء. دابا دخلك بالله العالم كامل سايه العالم. حنا مزوجين مطلقين. وصحاب واحد تزوج وطلق وتفك. كاين شي واحد عمل هاد المصيبة لا من هاد الشيطان. كاين شي واحد خرج هاد الأسرار ديال المرا ديالو. كاين شي واحد تفك مع مراتو قول مراتي خانزة قول مراتي عاهرة قول مراتي فاسقة قول مراتي مسخة قول مراتي كخليكو خانزة قال مراتك كتدخل الكابينة وكتخويز الماء. ولا حول ولا قوة إلا بالله. إوا غدا تك معاها خواص الليف. إخواني كان معاكم عبد القادر أسلم المواق من مستشفى ديال أمراض الروماتيزم المفاصل. لقيت خبر ديال الاعتقال ديال عمر نحيلي المدعو أبو حفصة باك تعرفوش. حفصة غتبرى منو. راه مشاو عند الصحابة اللي ما كتبكي هاديك ماشي با. المهم راه اعتقلوه البارح دوار العسكر 10 الصباح بعد الشكاية اللي بتاعتها الزوجة ديالو مديحة تبع الاعتقال ديالو والتهمة اللي عنده التعنيف كان في مراتو
الإهمال ديال الأطفال ديالو داهم بالقوة، نزهم لها بالقوة، وربع تغل ورا في كوميسارية، واللي بغا فيكم يمشي يطلع عليه يدير شي حك ديال رايبي وسردود الحليب وخبزة تنجي ندور معاه صافي. إيوا هاد النحيلة ديالكم، هالبطل العالمي ديالكم هاو بيت يقول له جبت اللايف، يعبر اللايف من الكوميسارية، يا فين يلقى على ما عمري دخلت الحبس، ما عمري ادخل الحبس، انا ما عمري دخلت الحبس. ايوا زبد الحبس ساعتها كنسميه حبس، كوميسارية كنسميه حبس. ها انت بالحبس الدقاشة هي تصنع دماغك، وغدا تسنى شكلها يطلقك في المحكمة، دوار التليفون ديالك المحامي اللي فوق غدا مع مديحة غدا يغرقو يماك الشخف. يا خوان السلام عليكم، ارتاح شوية، السلام عليكم.